بكم شباب في حلقة جديدة من قناة عراقي جيمر. واليوم جايين لكم بحلقة جديدة كيف تسوي مصباح كهربائي. مصباح كهربائي، فخليكم مع المقطع شباب. كل ما تحتاجون lever و redstone لمبة واي block بس نسوي. راح هاي نزرفها، زرفنا، نجيب هنا واحدة بلوكة هنا هنا شلون ما كان هاي ما توديها فوق. اطلعوا يا شباب، فنحط هذا هنا حد ما صعدوا لي فوق. هنا نحط بالنص، واحد اثنين ثلاثة، واحد اثنين ثلاثة، ستة تسعة صار. نجيب الجسم redstone، نجيب عليه كومة الكومة ونطب للبيت ونحط. هاي هي. ليش هذي شو اشتغلت؟ What the fuck؟ شنو ما جاي؟ يجوز لين بعيدة عادي نكسرها. شباب إذا تريدون تغطونه هسه أنا أسوي وأرجع لكم. شباب كملنا من هنا، كل هذا كملناه، كله كملناه، باعوا ولا خطأ بيه، تجاوزنا ولا هي زين، كل شي كملنا. احنا وصلنا وياكم نهاية المقطع، ويا رب يعجبكم المقطع. إذا عجبكم المقطع دوسوا like، وإذا ما عجبكم المقطع دوس like. مع السلامة.